السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير. كيف ما كتشوفوا معايا في الصورة، عندي هنا حلوة la crème او الطورطه اللي هي كبيرة واقتصادية في المتناول الجميع، مكونات اللي هما بساط، اي سيده تقدر تستعملها بطريقة اللي هي بسيطه، والمقادير كذلك حتى هما بساط. هنا كيف ما كتشوفوا معايا عندي crème fraîche نصف لتر او لتر على حسب الحلوة ديال الحجم ديالها اللي غادي ديروا نتوما. انا خديت غير نفس اللتر، ضفت ليه نكهة ديال الكراميل والنكهه ديال القهوه، كيتواتاو مع بعضياتهم، كتجي واحد النكهة اللي هي زوينه. ممكن ديروا flan ديال الكراميل اولا flan ديال الشوكولاط، لكم الاختيار. صافي، هنايا خديت واحد، هنا déjà خدمت الجينواز ديالي من قبل. الى هنايا ما غادي نحتاج لا غادي نقطعها من الجوانب لا والو، لانها عندي طرية ورطبه. الناس اللي كتقصح ليهم من الجناب يحاولوا ياخذوا داك ال cercle ويديروه في الوسط ديال الجينواز ويحيدوا داك الجوانب اللي كاينين. انا غادي نخليهم لان عندي رطبين ومقادين. Déjà حطيت معاكم عده مرات الجينواز في القناة ديالي، المهم اللي بغى الطريقة يدخل للقناة ديالي وغادي يلقاها. انا درت معكم غير التزيين ديال الطورطه فقط. بعض الناس ما كيعرفوش باش غادي يزينوا الطورطه ديالو. انا جبت لكم هنا طريقه اللي هي سهلة في المتناول، يعني طريقه اللي هي بسيطه، ما تحتاجيش كثر ديال ال matériel باش غتزوقي، خاصك لي شحال من حاجه، يعني هنا بطريقة اللي هي سهلة. هنايا ممكن تسقيوها بالحليب، ممكن تسقيوها بالليمون، ممكن تسقيوها باي حاجة بغيتو، بالقهوه. انا هنا سقيتها غير بالحليب بارد. هنايا خديت الكريمة ديالي. هنا كيف ما كتعرفوا الحال سخون والكريمه دغيا كتذوب وما كتبغيش تطلع، surtout في هذه الحرارة ديال الصيف، يعني ما كتبغيش تطلع لكم بسهوله، ضروري ما ديروها في الثلاجة حتى كتبرد مزيان عاد خدموا بها. المهم انايا كنت مزروبه بها، ما خليتهاش حتى بردت بزاف. كيف ما كتشوفوا الكريمة هي مرخيه مع هذه الحرارة اللي كاينه. دابا غادي ناخذ الكريمة ديالي غادي نديرها على الجينواز، وكل ما كتسقي الجينواز ديالك مزيان كل ما كتجي طرية وفتية وكتجي زوينة. صافي، هنا غادي نحاول نقاد الكريمة ديالي في الوجه ديال الجينواز. صافي كنقادها هكا كاملة هنايا، ومن بعد ما كنزينها بهاد، ملي كنزينها بهاد ال crème fraîche ممكن كتديروا معاها اي حاجة، المكسرات او الفواكه الجافه، لكم الاختيار. انا هنا غادي ندير الزبيب، اللوز، الكركاع، غادي ندير الشوكولا. انا خديت غير ماروخه وقطعتها هكا قطع صغيرة وضفتها هنايا مع هاد الفواكه الجافه. وممكن تاخذوا هذاك الحبيبات ديال الشوكولاط، ممكن ديروا الزبيب، ممكن ديروا les fruits اللي بغيتو ديروه ديروه. ممكن الا ما عندكش هادشي تقدري ديريها بلا هاد المكونات هادو اللي درت انايا، تكتفي غير ب la crème fraîche فقط، حتى هي كتجي لذيذة. صافي، هنا غادي نحاول نعمر هاد الجينواز بهاد المكسرات. صافي غادي ناخذ الطبقة الثانية اللي هي ديال الجينواز، غادي حتى هي كذلك غادي نحطها وغادي نحاول نسقيها غير نسقيها خفيفة، لان ما غاديش نكثر نسقيها بزاف باش ما تبزكش ليا، وحيت باقي غادي ندير عليها الطبقة ديال الكريمة. انا خديت الجينواز ديالي درت ليها داك ال cercle باش هكا ملي كنضيف داك الكريمة ما كتبقاش تلعب معايا الجينواز، يعني كتشد راسها. وهكا غادي نحاول باش غادي ندخلها هكا في الثلاجة حتى تشد راسها، ومن بعد غادي نزينها. صافي، هنا خديت الكريمة ديالي غادي هكا نحطها على الوجه ديال الجينواز. كيف ما شفتوا الحرارة الكريمة ما واخا كتطلعيها كتهبط مع هاد الصهد هذا كترخى. شوف كيفاش كتجي. المهم ما لكم الا تسربيو دغيا بحال هكا تبغيو تصايبوها، سربيو دغيا ديروها في الثلاجة باش تشد راسها. صافي وغادي نستمر هكا، نحاول نقاد الجوانب ونقاد هكا الوسط باش ما تجينيش جهة طالعه وجهه هابطة. تيقوني هاد الحلوة كتجي غزاله وكتجي لذيذة واقتصادية كيف ما قلت لكم. نصف لتر ديال crème fraîche، يعني صافي، يعني هو باش غادي تصايبي هاد الحلوة ديالك. وكما قلت لكم بغيتو ديروا الزبيب، بغيتو ما ديروهمش ما ديروهمش، هذوك غير اضافات. صافي هنا غادي نحاول غادي صافي ندخلها للثلاجه باش هكا تشد راسها شويه، لان الكريمة ما صافي ترخات ليا بزاف، ما بغاش تعقد وتشد راسها. صافي غادي ندخلها للثلاجه، وملي غادي نخرجها غادي نرجع معكم. هنا من بعد ما خرجتها من الثلاجة شدت راسها واحد شويه، واخا باقا شوية و quand même شدات شوية راسها. هنايا غادي نزين الجوانب. هنا غادي ناخذ ديك الكريمة غادي ندوزها على الجوانب، على اللي ما واصلهمش الكريمة. وبالنسبة للتزيين ممكن ديروا في الجوانب ديالكم تخليهم هكاك، اولا كديروا ليهم ال vermicelle الاسود، اولا كديروا اللوز، اولا كديروا لوز concassé، يعني لكم الاختيار. انا خديت هنايا غير بسكوي اللي هو داك الباسطه اللي هو عادي اللي كيدير بدرهم اولا 2 دراهم، يعني كاين ديال ال vanille وكاين ديال الشوكولا. انا خديت غير ديال ال vanille. هكا انايا هرمشتو مزيان، هرمشتو مزيان صافي. وغادي نديرو هكا في الجوانب ديال الطورطه ديالي. كيف ما قلت لكم حلوة اللي هي اقتصادية، لا في المقادير ولا في التزيين ديالها، يعني ما تحتاجيش بزاف ديال الحوايج. صافي هنا غادي ناخذ داك البسكويت ديالي وغادي نحاول هكا نديرو في الجوانب كيف ما كتشوفوا معايا هنا في الصورة. كندير هكا في الجوانب، غادي نستمر حتى غادي نكمل. كيف ما قلت لكم انا خديتها ديال ال vanille، ممكن تاخذوا ديال الشوكولا، ممكن كديروه غير خطوط ديال الشوكولا السائلة هكا في الجوانب. صافي غادي نستمر بحال هكا. صافي هنايا ديك الباقي ديال الكريمة ديالي غادي نديرها في ال poche، وغادي نحاول هكا ندير وريدات في الجوانب. اللي ما عندهاش ال poche واخا ديرها غير في البلاستيك، بلاستيك غذائي، وكدير واحد التقيبه من هذا، وكتحاول انها دير ورود او دير زيكزاك في الجوانب. المهم لكم الاختيار باش ما كان، ممكن اي سيده تقضي باش ما كان، ماشي ضروري ال poche. هنا كيف ما قلت لكم، كيف ما كتشوفوا كنزرب، لان الكريمة قلت لكم سخنات وطرخات ليا بزاف، يعني ديرونجاتني حتى في الخدمة ديالها مع دابا هاد الحرارة. صافي هنايا غادي ناخذ كذلك، غادي نكمل هاد الجوانب اللي باقي ليا. صافي هنا غادي نديرها غير بال ganache، ال ganache يعني واحد الكاناش اللي هو ساهل. هنا كناخذ تقريبا واحد 5 دراهم ديال الشوكولا كالا اولا اي شوكولا كتبغيو. انا ضفت ليها شوية ديال الزيت وضفت ليها ياغوت اللي هو طبيعي. ما عندكمش ياغوت طبيعي ديروا واحد نص كاس ديال الحليب. صافي وهكا وغادي تضربوا داكشي مزيان حتى غادي يسخن. من بعد ما غادي يسخن غادي تزيدوا ليه واحد شوية ديال البودر ديال ورق الجيلاتين. الا ما عندكمش خذوا واحد نص وحده وديروها، ما عندكمش تكتفيو فقط غير بهذاك الحليب وبهذاك الشوكولا، يعني تقدري ما تزيديش داك الورق ديال الجيلاتين. غير مع الحال سخون، وبغيت انا دغيا باش تجمد بهذاك، باش داك الكاناش يجمد ليا ما يبقاش شاد ليا الوقت. صافي كيف ما كتشوفوا هو جمد ليا داك الكاناش. هذيك البقايا اللي بقات ليا من ديال البسكوي انا ضفتها هنايا فوق هذاك الكاناش. المهم تزيليه هو بسيط وخفيف، تحضريها لعيد ميلاد، تحضريها للوليدات ديالك، تحضريها لنفسك، تاكليها انت وليدات ديالك، يعني اللي اقتصادية ما فيها حتى شي مجهود وسهلة. صافي هنا غادي نزينها في واحد الجوز اللي شاط ليا، زينت به هكا في الوسط. صافي وحنا سالينا الحلوة ديالنا. دائما كنجيب لكم شي حاجة اللي هي سهلة وشي حاجة اللي هي بسيطة، يعني باش ما كان عندك في الدار تقضي، باش ما كان عندك في الدار غادي تخدمي هذه الحلوة. ماشي ضروري يكون عندك ال poche، يكون عندك ال pince، يكون عندك بزاف ديال الحوايج لا باش غتخدمي هاد الحلوة la crème. كنتمنى هاد الحلوة تعجبكم، نتمنى الاعجاب ديالكم، ما تنساونيش بال like والتعاليق ديالكم، تبارطاجيو هذا الفيديو مع الاهل والاصدقاء باش كتعم الفائدة للجميع، وما تنساونيش بالتعاليق ديالكم الزوينة. وما بقى الا نقول لكم بسلامه عليكم حتى نتلاقى معكم في وصفه.